الكرام، اليوم عندنا فيديو جديد ديال واحد الجزائري اللي جا من الجزائر، هو عايش في فرنسا وجا باش يشوف الفرق ما بين الجزائر والمغرب ويكذب داك الشيء اللي تيدوز في التلفازه ديالهم ديال الجزائر بان المغرب يعني ما متقدمش، فيه الناس كتعاني، ما كاينش الماكله، ما كاينش بزاف د الحوايج. هو جا اليوم باش يشوف واش بان الجزائر بالنية متقدمه على المغرب ولا المغرب متقدم على الجزائر، وجا ودوز الشهر هنايا في المغرب ونسمعوا شنو قال. حبيت نهضر لك على جوزت 11 يوم في المغرب في mois de mai. تلاقيت un Algérien jeune يبان هو سكيكدي blond هكذا قصر معاه. كاينين كافات داخل البوراق في ال comptoir. انا j'ai demandé une bouteille d'eau، هو demande un café. قال لي منين؟ قلت له انا بلاد قبايل. قال OK. قال لي جيت هنا، قال لي على بالك علاه جيت هنا؟ بالفرنسي c'est un immigré. قال لي باش نثبت روحي بلي l'Algérie خير من المغرب. قال لي c'est pas possible، المغرب خير. والله لا اقسم على الراس ولادي. قال لي جيت هنا شهر، ضرب شهر في المغرب. قال لي باش قال لي باش شغل je vais être convaincu que l'Algérie elle est mieux que le Maroc. جا هكذا باش درت باري اليكونت، قعدت في 5 ايام في اليكونت، هبطت المغرب، طاح هبطت في طنجه، قعدت ما كريت طوموبيل، طلعت للشفشاون، رحت لتطوان، دخلت للسبته. بالمناسبه لحقت للسبته، طلعت للشفشاون. روحت. Oui راه حواست 11 يوم وانا نمشي، ركبت البوراق تاعهم حتى لطنجه حتى لمراكش، عنده واحد 600 كيلومتر في زوج سوايع، كيما هذاك تاع واسمو تاع الاخر تاع تمنراست Alger، هذاك مازال ما ركبتوش. هبطت لمراكش، جامع الفنا، tout ça. الناس اللي تعرف هنا l'église، كنت ساكن في l'église ولا حاجه هكذا. هبطت لاكادير، اكادير وفلا تاغازوت. يعني واش شفت؟ كيفاش كانت التجربه؟ كانت ايجابيه؟ سلبيه؟ ايجابيه 90%. يعني عندهم par exemple وين تروح تحوس تشوف النظافه، تشوف الطرقان، تشوف l'église في مراكش. l'église في مراكش، يا جماعه مراكش بالك يعرفوا اديداس ولا تعرفوا اديداس. في l'église كنت ساكن تما قدام l'hôtel تما. نسقسيك على ها؟ est-ce que الماكله عجبتك؟ او الماكله عجبتني لان كل غير الحوت، طاجين حوت بزاف. كليت les fritures، la sole، ال calamar، les crevettes ب 70، 7 اورو، 70 درهم تاكل في مارتيل قدام الفنيدق في تطوان. رحت les plages نقيين، malheureusement الماء بارد. قلت لك كاين بزاف سدود. كي وليت مشفشاون كاين واحد السد تما كبير، شفشاون هذه جايه في الجبل bleu et blanc. قالوا لي عليها. كاين الشلال تما ثاني ولا حبيتي تشوفيه. قلت لك كليت الحوت، كليت الراس تاع le bœuf في جامع الفناء، هذا يعجبني بزاف انا ب les frites. هادو العصير هادو ب dix درهم تشرب عصير واش حبيت، التشينه، الرمان، التفاح، الخوخ، les goûts naturels يديروا لك قدامك. كنت في اكادير، كاين واحد السوق اسمه سوق الحد، كبير عنده واحد 15 باب. ثاني l'artisanat ولا حبيتي تشري قفطانات تما، وكاين كل حلويات. يعني بلاد فيها خير، فيها خير، يعني بلاد. رحت لتغازوت ثاني، كليت تما قدام البحر. ما تقوليش شكلي. Demandيت انا ناكل la crevette crue، la crevette crue. Demandيت تما واحد الحوات بالاخر لا عطاني واحد 200 غرام، انا ناكلها بلا ما طيب. ما طيب. La crevette نحبها، le goût هذاك نحبه انا. جوزت ايامات 11 يوم في المغرب، يعني الحمد لله. كريت طوموبيل ثاني. كريت؟ كريت؟ كريت واحد داسيا تما ديازل. مشيت، يعني c'est magnifique والله العظيم. واحد الحاج مسكين كي وليت من اكادير طلع واحد الشيخ هكذا، طلع داخل البوس ومن بعد يخلص يروح لواحد البلاصه اسمه افلايسن. افلايسن هذا كاين السوق تما. من بعد قصرت معاه، قلت receveur انا نخلص له بلاصه. والله على بالك واش قال لي؟ عطاني numéro تاعو، قال لي جيب العائله خليك كبش. قلت له تاع رومانيا، بدا يضحك والله العظيم. قال لي جيب الفاميليا وتجي. يسكن كي جيت في البيس من اكادير الاخر مراكش، ومن بعد قال لي فلوسن، قال لي فلوسن كاين واحد السوق هكذاك. يعني الاجواء شابه، وكاين c'est vrai كاين الفقر، كاين des régions هكذا، mais عندهم des stations vraiment كيما اكادير. كنت في كازا ثاني، شفت الكازا مول ب les marques تاعو قدام البحر، واحد شفت المسجد هذاك الكبير، كبيره كازا، وكاين طرام. ما كاين تغير فيا ولا كيفاه؟ ها؟ ما عدا الاكل bien sûr، لانه كاع الصوالح اللي كليتهم بصحتك على كل حال، بصح. راك جاي ديري لنا القلب، دير لي القلب باش نروح. والله راه غير روحي، والله ما تندم. انا نفضل على l'Espagne على اليكونت. قعدت 5 ايام في اليكونت بينيدورم وقعدت سمانه في باري. انا المغرب يعجبني، يعني المغرب شغل حسيت روحي في الجبال، في الطبيعه. mois de mai ثاني كلش خضوريه.